في أواخر السنة الثالثة عشر هجريا كانت الأوضاع بسلطان المسلمين على صفيح ساخن. ففي 23 من شهر شعبان وقعت معركة الجسر بالعراق بين جيش الدولة الساسانية وجيش المسلمين، حيث استطاع الفرس الانتصار ولأول مرة على جيش المسلمين بتلك المعركة. وعانى المسلمون من خسائر جسيمة بعدها، فقد استشهد حوالي 4000 مقاتل وتبدد شمل 4000 آخرين، واضطر المثنى بن حارثة للانسحاب ب4000 رجل وهم في حالة شديدة من الجراح. فخسر المسلمون الكثير من الأراضي التي كانوا قد ضموها من قبل. أما على المستوى الغربي فقد كانت الأوضاع بالشام لا تقل خطورة، فقد نما إلى علم المسلمين أن هناك جيش جديد يبلغ 10,000 مقاتل قد استقر في مدينة بعلبك بأوامر من الإمبراطور البيزنطي هرقل، وكانت كل الدلائل تشير إلى أنه على استعداد للانقضاض على جيش المسلمين المرابط أمام دمشق. كما وصلت إليهم الأخبار أن هناك تجمعات هائلة من الروم وعرب الغساسنة من جهة فلسطين والأردن، والتي اتحدت معا من أجل الهجوم على جيش شرحبيل وعمرو بن العاص جنوب الشام. وأضف على ذلك كانت وفاة أبي بكر الصديق رضي الله عنه لا تزال تلقي بظلالها على جميع أنحاء الدولة الإسلامية. فكل ذلك كان على عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن يتعامل معه سريعا بمجرد إعلانه أمير المؤمنين الجديد، وقد كانت الأوضاع شديدة بحق. لقد كانت الأوضاع شديدة بحق، ولكن عمر رضي الله عنه كعادته كان حاسما للغاية منذ اللحظة الأولى لولايته، فبدأ على الفور في مراسلة العديد من القبائل العربية، واجتمع بالفعل مع قادتهم. وجاء وفد قبيلة بجيلة إلى المدينة، فسألهم عمر رضي الله عنه عن الجهة التي يفضلون التوجه إليها، فأجاب الجميع أنهم يريدون التوجه إلى الشام لنجدة المسلمين هناك. ولكن عمر أشار عليهم بالتوجه إلى العراق، حيث كان وضع المسلمين في شدة الخطورة، وكانوا على وشك فقدان جميع الأراضي التي ضمها خالد بن الوليد من الفرس. وبعد ذلك الاجتماع بفترة قصيرة جاء 700 شخص من قبائل كنانة والأزد، فقرر عمر رضي الله عنه السؤال عليهم، فكان ردهم أيضا الشام حيث يتواجد أسلافهم. ولكن عمر صمم أيضا على اتجاههم للعراق حتى يكونوا عونا للمسلمين هناك، ونجح بالفعل في إقناعهم جميعا برأيه. ولعل ذلك الأمر يوضح لنا مدى الخطر الذي كانت تتعرض له جيوش المسلمين بالعراق في ذلك التوقيت وحاجتها للمدد سريعا، كما يوضح لنا مدى ثقة أمير المؤمنين في قدرة الجيوش بالشام على التعامل مع ما يواجهها من أخطار في نفس الوقت. وبالفعل نجحت رؤية عمر رضي الله عنه وحسن تخطيطه، ففي خلال شهر رمضان من نفس العام استطاع المثنى بن حارثة أن يثأر لهزيمة المسلمين في يوم الجسر، واستطاع الانتصار على الفرس بمساعدة المدد القادم من القبائل العربية في معركة البويب، واستعاد بذلك جزء من الأراضي التي كان قد فقدها المسلمون من جديد. وسنتحدث عن ذلك بالتفصيل عندما نستكمل فتح العراق في الحلقات القادمة إن شاء الله. ولكن دعونا الآن ننتقل لمعسكر المسلمين في الشام. فقد وصلت رسالة إلى أبي عبيدة بن الجراح قائد الجيوش الإسلامية الجديد بالشام من عمرو بن العاص، تحذره بأن الروم قد اجتمعوا معا في نواحي فلسطين والأردن، وتعاهدوا على أن لا يرجعوا إلى نسائهم وأطفالهم إلا بعد طرد جيشه من الشام، وطلب منه الرأي والمشورة. فلما قرأ أبو عبيدة الخطاب سلمه إلى خالد بن الوليد رضي الله عنه وسأله عن رأيه، فقال خالد بأن عليهم مراقبة الجيش الذي نزل ببعلبك، فلو خرج هذا الجيش لملاقاة المسلمين بالجنوب فسيسير المسلمون إليهم من قطاع دمشق للقائهم، أما إن ظلوا في مكانهم ببعلبك فكان يرى أن تظل القوات الإسلامية مكانها أمام دمشق، ويرسل أبو عبيدة إليهم من يقاتلهم في مدينتهم، كما يرسل مدد آخر إلى الجيوش الإسلامية بالأردن وفلسطين لمواجهة خطر الروم في الجنوب. فاستحسن أبو عبيدة رأي خالد، وقام بإرسال مدد مكون من 2800 رجل إلى جيش المسلمين بالجنوب، والذي كان يبلغ عندئذ 2500 مقاتل. وقال أبو عبيدة لخالد بعدئذ أنه الآن لم يتبقى أحد للذهاب إلى الجيش ببعلبك سوى هو أو خالد أو يزيد، فتطوع خالد للقيام بتلك المهمة وقال: بل أنا أسير إليهم.
فوافق أبو عبيدة وقام بإرساله مع 5000 فارس نحو الروم في الشمال. فكان وضع الجيوش الإسلامية بالشام كالآتي: 5300 مقاتل في فلسطين تحت قيادة عمرو بن العاص وشرحبيل بعد إرسال المدد إليهم، و5000 فارس تحت قيادة خالد بن الوليد يتجهون إلى بعلبك، و21700 مقاتل حول دمشق تحت قيادة أبي عبيدة بن الجراح ومعه يزيد بن أبي سفيان. وصلت الأنباء إلى هرقل بتحركات جيوش المسلمين الجديدة، فكان رده سريعا وحاسما، فقام بإرسال رسالة إلى الجيش البيزنطي ببعلبك وأمرهم بالتحرك فورا والالتحاق بالجيش الذي تجمع ببيسان، فقد كان يهدف من ذلك أن يخف الضغط على مدينة دمشق ويجبر المسلمين على فك الحصار عنها والسير لمسافات طويلة من أجل لقاء الروم. فقام ذلك الجيش بالفعل بتنفيذ الأوامر وتحرك سريعا من مكانه قبل وصول خالد بن الوليد إليهم، وانضم لهم في الطريق الكثير من أهل بعلبك وحمص رغبة منهم في طرد المسلمين من الشام. وقد ذكرت المصادر أن عدد الجيش البيزنطي الذي تحرك من مكانه أصبح أكثر من 20,000 مقاتل. فلما وصل خالد بن الوليد إلى بعلبك تفاجأ بعدم وجود الجيش بالمدينة، فبالرغم من انتشار عيون المسلمين بالشام والتي كانت دائما تعلم خالد بتحركات الجيوش البيزنطية، إلا أنهم هذه المرة استطاعوا التحرك سريعا في الطرق الداخلية من خلال التخفي بسلسلة الجبال الشاهقة المنتشرة بالمنطقة. فقام خالد بالإغارة سريعا على نواحي بعلبك واستاق معه المواشي والحيوانات كمؤن للجيش، وعاد مسرعا إلى أبي عبيدة أمام دمشق لإبلاغه بالتطورات الجديدة. فتشاور الجميع وأجمع القادة الثلاث أن الوضع أكثر خطورة على جيش عمرو بن العاص وشرحبيل، واتفقوا على أن يسير أبو عبيدة بجموع المسلمين إلى ذلك التجمع الكبير من الروم في الجنوب. بدأت الجيوش الإسلامية في التحرك من دمشق، وأمر أبو عبيدة أن يتقدم خالد ويسير على رأس 1500 فارس في المقدمة حتى يسرع إلى عمرو بن العاص ويجعل الروم على علم بقدوم المدد من المسلمين إليهم. وقام أبو عبيدة بالتحرك بباقي الجيش خلفه، ولم يبقى سوى يزيد مع جزء بسيط من الجيش لاستكمال الحصار على دمشق. وبالفعل استطاع خالد في الركض سريعا بفرسان المسلمين، وقام بعبور نهر الأردن إلى ضفته الغربية جنوب بحيرة طبرية، واستطاع اللحاق بمؤخرة جيش الروم القادم من بعلبك إلى بيسان، فهجم عليهم وسط ذهول الروم، واستطاع أن يفتك بعدد كبير منهم قبل أن تفر البقية وتدخل معسكر الروم حيث كان يتواجد الجزء الأكبر من الجيش. فعاد خالد سريعا وعبر نهر الأردن مرة أخرى إلى ضفته الشرقية، والتحق بمعسكر شرحبيل وعمرو في مدينة فحل. ففرح المسلمون بقدومهم وانتظروا جميعا قدوم الجيش الرئيسي بقيادة أبي عبيدة. مدينة فحل كانت تعرف عند الروم باسم بيلا، وهي اليوم عبارة عن أطلال تقع إلى الشرق من نهر الأردن بين نهر الزرقاء في الجنوب واليرموك في الشمال، وكانت محتلة من قبل حامية صغيرة للروم قبل مجيء المسلمين إليها. فلما وصلت إليهم الأخبار بقدوم جيوش المسلمين الأولية بقيادة شرحبيل وعمرو بن العاص، قاموا على الفور بإخلاء المدينة وعبروا نهر الأردن حتى استقروا في مدينة بيسان، والتي كانت تقع على الشمال الغربي من مدينة فحل. ومع مرور الأيام ظل المدد يتوافد على المعسكرين على جانبي نهر الأردن، فقد رأت بعض البطون من قبائل لخمة وجذام وغسان وقضاعة أن الأيام في صالح المسلمين، فانحازوا إليهم وازدادت الأعداد بمعسكرهم، خاصة مع توافد الجيش الرئيسي إليها. بينما ظلت الوفود تأتي على معسكر الروم من نصارى العرب وحلفاء الدولة البيزنطية، حتى ازدادت هناك الأعداد بشكل كبير. وحسب رواية الأزدي فكان عدد من تجمع للروم في تلك المعركة قد وصل إلى 50,000 مقاتل بيزنطي. ومع نظرة بسيطة للخريطة سنرى أن موقع جيش الروم كان مثاليا لهم عن موقع جيوش المسلمين، فقد استقر الروم على الجانب الخصب من الأردن، ولم يكن الحال مماثل بالنسبة للمسلمين، ولذلك فقد كان الروم يفضلون أن يماطلوا في المواجهة على أمل أن يرسل لهم هرقل المزيد من المدد، مستغلين بذلك خيرات المكان الذي استقروا به. وبسبب خشيتهم من هجوم المسلمين المفاجئ قاموا بتدمير جسور نهر جالود وأطلقوا المياه في الساحة التي بينهم وبين جيش المسلمين حتى يصعبوا من وصول المسلمين إليهم، فأصبح الوحل شديدا في المكان مما صعب من مهمة وصول أي جيش للطرف الآخر بسهولة.
وبالفعل أدرك أبو عبيدة بن الجراح خطة الروم الذكية في المماطلة، ولم يرغب في الانتظار أكثر من ذلك، فأصدر الأوامر للمسلمين بالمسير حتى بيسان والتواجه مع جيش الروم هناك. ولكن ما أن حاول المسلمون عبور الوحل الذي انتشر في كل مكان، حتى وضح لهم أن الاستمرار مستحيل، خاصة مع ما يحملون من معدات، فلم يكن هناك أحدا بينهم يعلم المسار الصحيح اللازم اتخاذه للعبور دون خسائر. فقرر أبو عبيدة أن يتوقف عن المسير، وأمرهم أن يغيروا على أهل القرى والمزارع حتى يقطعوا المدد والتموين عن جيوش الروم قبل أن يعودوا مجددا إلى مدينة فحل. وبالفعل انطلقت جماعة صغيرة من بني سليم في محاولة للإغارة على القرى المحيطة، واستطاعوا بالفعل أن يغنموا منها غنائم كثيرة، ولكنهم وفي خلال طريق العودة تقابلوا مع قوة كبيرة للروم وتقاتلوا معهم قتالا شديدا، استطاع فيه الروم استرداد الغنيمة ورد جماعة فرسان المسلمين. وحاولت جماعة أخرى من طائئة أن تهجم، واستطاعت بالفعل تخليص إخوانهم من الجماعة الأولى من أيدي الروم قبل أن ينجح الروم في الضغط عليهم جميعا ويجبروهم على التراجع من حيث أتوا. ففرح الروم بذلك الانتصار الصغير، وأرسلوا إلى أبي عبيدة خطابا مليء بالتهديد والتوعد له ومن معه. فرد أبو عبيدة عليهم بخطاب طويل أظهر فيه مدى ثقته في نصر الله للمسلمين، وتوعد الروم بالمسير إليهم حتى وإن لم يأتوا له. فأدرك الروم أن أسلوب الترهيب لن يأتي بثماره مع المسلمين، وحاولوا بعد ذلك تخفيف اللهجة وأن يرسلوا بعض من رجالهم للتفاوض مع جيش المسلمين. وبالفعل عرض الروم تسليم البلقاء وجزء من الأردن للمسلمين مع مبالغ كبيرة من المال لهم مقابل الرحيل عن بلاد الشام، ولكن باءت جميع المحاولات بالفشل، ولم ينجح مسعاهم في إغراء أبي عبيدة والمسلمين بالمال، فقد كان أبو عبيدة يتمسك بنشر الدعوة بين أهالي الشام على أمل دخولهم في الإسلام، فإن لم يقبلوا بعد ذلك فسيكفل لهم العيش حسب معتقداتهم الدينية وسط حماية المسلمين مقابل دفع مبالغ بسيطة من الجزية سنويا. ولم يكن يطمع هو ومن معه في أموال الروم أو ثرواتهم كما اعتقدوا. ولذلك عندما فشلت المفاوضات توعده وفد الروم في نهاية المطاف وأخبروه أنه سيتمنى لو كان قد قبل عرضهم، فوضح أن القتال سيكون هو الحاسم بين الطرفين. في اليوم التالي قام أبو عبيدة بإرسال خالد بن الوليد على رأس فرسان المسلمين إلى معسكر الروم ببيسان، وبقى هو مع المشاة في مدينة فحل. فتقدم خالد مع الفرسان كالسهم حتى عبر نهر الأردن، ولكن ما أن اقترب من بيسان حتى أخرج الروم له جماعة كبيرة من الفرسان لقتاله. فظل خالد في مكانه، وأمر قيس بن هبير المرادي أن يتقدم بمجموعة من الفرسان لقتالهم. فانطلق قيس بالفعل والتحم مع الفرسان التحاما عنيفا. وبينما كان الجميع يترقب ما يحدث بين الجماعتين، أقبلت سريعا كتيبة أخرى كبيرة من فرسان الروم تريد الانضمام ومساعدة جماعتهم الأولى. فأصدر خالد الأوامر سريعا إلى ميسرة بن مسروق بأن يتقدم ويمنعهم من ذلك. فانطلق ميسرة كالسهم وقاتلهم قتالا شديدا. ويبدو أن الروم كانوا قد خططوا جيدا لتلك المواجهة. فبعد فترات قصيرة جاءت جماعة كبيرة من الفرسان أكبر من الجماعات الأولى، يقودهم بطريق كبير من بطارقة الروم. وكان هذا البطريق قد قسم جماعته إلى نصفين. فلما شاهد خالد بن الوليد يقف مع جماعة الفرسان المتبقية من المسلمين، أمر النصف الأول من جيشه أن يهجموا عليهم فورا. فانطلق هذا الجزء من الفرسان البيزنطيين والتحموا في غضون لحظات بسيطة مع خالد وجماعته. ولكن لدهشتهم الشديدة استطاع خالد أن يمتص هذا الهجوم العنيف مع فرسانه، بل ونجح في رد الهجوم والضغط عليهم. فأمر البطريق البيزنطي النصف الثاني سريعا أن يتقدم ويساعد النصف الأول. وبالفعل انطلق هذا الجزء واجتمع مع الجزء الأول، وبدأوا في الضغط على خالد وجماعته من الفرسان. ولكن للمرة الثانية نجح خالد في الصمود أمامهم وقام بالضغط عليهم بشدة، في نفس الوقت الذي كان كل من قيس وميسرة يزيدون الضغط مع جماعتهم من الفرسان على أعدائهم من الروم. فلما رأى القائد البيزنطي أنه لا فائدة من الهجوم الذي نفذه، أصدر الأوامر للجميع بالتراجع والانسحاب سريعا نحو معسكر الروم. وكان هذا ما ينتظره خالد. فما أن شاهد الجميع يتقهقر إلى الوراء حتى صاح في فرسانه وقال: احملوا معي يا أهل الإسلام واتبعوهم ولا تغفلوا عنهم.
فانطلق فرسان المسلمين سريعا وراء فرسان الروم، واستطاعوا تنفيذ هجوم ناجح عليهم في كل الجبهات. فاختل نظام الفرسان البيزنطيين، وبدأوا في الفرار سريعا نحو المعسكر بعدما أصيبوا بالعديد من الخسائر. وعاد المسلمون في تلك الليلة إلى المعسكر وهم في حالة نشوة من الانتصار. وبنظرة القائد العسكري المحنك أدرك خالد رضي الله عنه مدى تفوق فرسان المسلمين على الروم رغم قلة العدد، سواء من ناحية اللياقة البدنية والمعنوية أو من ناحية أفضلية الخيل العربية على خيل الروم. ولذلك ما أن اجتمع مع أبي عبيدة حتى قال له أن الانتصار الذي حققه المسلمون على فرسان الروم قد أصاب جماعتهم بالرعب، ولذلك كان لابد عليهم من انتهاز هذه الفرصة والهجوم سريعا في اليوم التالي عليهم قبل أن يستعيدوا نظامهم ويقترأوا على المسلمين من جديد. فوافق أبو عبيدة على كلامه وقال له: فانهضوا على بركة الله. في ليلة يوم 27 من ذي القعدة في العام 13 هجريا قام أبو عبيدة وبدأ في تعبئة الجيش الإسلامي وتنظيم الأفراد، وصار وسط الصفوف وأخذ يحمس الجنود بكلمات تشجيعية، وأمر بأن يكون خالد بن الوليد على الفرسان في مقدمة الجيش. وبعد أن اطمأن لتنفيذ الجميع لأوامره أصدر الأمر بالزحف فورا نحو معسكر الروم. وفي خلال تلك الأثناء كان قائد الروم صقلار بن مخراق يعتقد أن جيش المسلمين لن يتوقع عبور الروم إليهم، وكان يظن أن انتصار المسلمين الأخير عليهم سيجعلهم يخلدون إلى الراحة، وأنه إذا أخذ القوات فسيكونوا في خيامهم نائمين فيستطيع أن ينقض عليهم ويفاجئهم عندئذ. ولذلك قرر فورا أن يسير بالقوات من مدينة بيسان واتجه نحو مدينة فحل حيث يتواجد المسلمون، واستمر في المسير حتى قام بعبور منطقة الأوحال الشديدة بحرص شديد. ولكن ما أن عبر تلك المنطقة حتى تفاجأ بعد وقت قصير بوصول فرسان المسلمين وعلى رأسهم خالد بن الوليد، بعد أن كانوا عبروا نهر الأردن ومن خلفهم قوات الجيش الإسلامي كما قسمها أبو عبيدة. فأصدر القائد البيزنطي الأوامر سريعا للجيش بالثبات والاستعداد في وضعية القتال. اختلفت المصادر الإسلامية حول عدد جيش الروم في ذلك اليوم، فالإمام الطبري ينقل عن سيف بن عمر أن عدد الروم قد وصل إلى 80,000 جندي بيزنطي، بينما قال الأزدي أن العدد كان 50,000، وهو الأقرب للصواب من وجهة نظر كثير من المؤرخين. أما جيش المسلمين فلم تذكر المصادر عدده، ولكن حسب المعطيات السابقة فقد تراوح عدده بين 26 إلى 30,000. ويبدو أن الروم قد تعلموا من المواجهة السابقة بين فرسانهم وفرسان المسلمين، فبعد أن أدرك القائد البيزنطي مدى تفوق الخيل والفارس العربي على نظيره من الروم، قرر أن يؤمن فرسانه في تقسيمه لصفوف الجيش، وجعل الفرسان في الصف الأول من القلب، وكان كل فارس يقف بين جنديين من المشاة، أحدهما يحمل الرمح والثاني يرمي بالسهام، حتى يكون كل فارس محميا من جميع الأطراف. وقام بوضع المشاة على الجانبين من الجيش. أما جيش المسلمين فقد قام أبو عبيدة بتقسيمه إلى ميمنة بقيادة معاذ بن جبل وميسرة بقيادة هاشم بن عتبة، وجعل على المشاة بالوسط سعيد بن زيد، وأسند مهمة قيادة الفرسان إلى خالد بن الوليد في المقدمة. فلما شاهد خالد بن الوليد ترتيب الروم الجديد للفرسان وتقدمهم البطيء نحو جيش المسلمين، أصدر الأوامر للجميع بالانطلاق وصد هذا الهجوم. اندفع فرسان المسلمين نحو فرسان جيش الروم الزاحف نحوهم، وحاولوا بالفعل الالتحام معهم وتشتيتهم كما حدث في الاشتباك السابق. ولكن ما أن اقترب الفرسان من المكان حتى انطلق وابل من السهام عليهم من الرماة بجانب فرسان الروم، فتوقف خالد عن التقدم مع بقية فرسانه، ولم يستطع أن يكمل التقدم بسبب غزارة السهام الملقاة عليهم. فالتفت إلى الفرسان وأمرهم بالتراجع فورا نحو جيش المسلمين من جديد وهم يحتمون من تلك السهام الغزيرة. فبدأت صفوف الفرسان في التراجع البطيء نحو مشاة المسلمين، وصفوف الروم تواصل تقدمها ببطء نحوهم. وبينما كان خالد بن الوليد يتراجع نحو صفوف المسلمين، أخذ ينظر نحو صفوف الروم ويحاول إيجاد ثغرة سريعا بينهم، واستطاع أن يلاحظ أن فكرة تدعيم فرسان الروم بالمشاة والرماة في القلب كانت نقطة تفوق في صالحهم، ولكنهم بهذا التشكيل جعلوا تشكيل المشاة في الجوانب مجرد تماما من الفرسان أو الرماة. وأدرك أنه إن أراد التفوق في هذا اليوم فلا بد عليه من استغلال ذلك الأمر جيدا. وبالفعل
قام فورا بتقسيم قوة الفرسان لديه إلى 3 أقسام، فجعل على الميمنة ثلث القوة بقيادة قيس بن هبيرة، وجعل ثلث القوة في المنتصف تحت قيادة ميسرة بن مسروق، وأخذ هو الثلث الأخير واستقر في الميسرة، وشرح لكل قائد خطته سريعا. وفي اللحظة المناسبة، وبينما كان جيش الروم يعيد تحميل الأقواس بالسهام، انطلق خالد بن الوليد سريعا مع جماعته من الفرسان نحو ميمنة الروم من المشاة، فاندهش صقلار من ذلك التصرف، وخشى أن يتفوق خالد بسهولة على المشاة ويلتف من وراء الجيش، ولذلك أمر سريعا جماعة من الفرسان أن تتقدم وتصده قبل أن يصل لميمنة الروم. وبينما كانت جماعة الروم تنطلق سريعا نحو خالد، تفاجأ صقلار بخروج فرسان المسلمين من الجانب الأيمن بقيادة قيس وانطلاقها سريعا نحو المشاة في ميسرة جيش الروم، فصاح صقلار في جماعة أخرى من الفرسان أن تتقدم سريعا وتحمي ميسرة جيشهم من هذا الهجوم. فكان ذلك هو ما أراده خالد بن الوليد، فقد أراد أن يستدرك فرسان الروم بعيدا عن مشاتهم ليفقدهم عنصر التعاون بينهم، وتركهم يتقدمون لمسافة مناسبة حتى اقتربوا منه، فصاح عندئذ وقال: الله أكبر، أخرجهم الله لكم، فشدوا عليهم. التحم فرسان المسلمين على كلا الجانبين مع فرسان الروم الذين تقدموا لهم، ووضح منذ الوهلة الأولى تفوق فرسان المسلمين، فقد كان القتال شديدا عنيفا سريعا للغاية، وبدأ فرسان الروم يتساقطون واحدا تلو الآخر، ويقال أن قيس قد تكسر في يده 3 أسياف وبضعة عشر رمحا في ذلك اليوم. فلما رأى هاشم بن عتبة تفوق الفرسان في الميسرة بقيادة خالد بن الوليد، قام بهز الراية أمام الجنود وصاح قائلا: والله لا أردها حتى أثبتها في صفهم، فمن شاء فليتبعني ومن شاء فليتخلف عني. وانطلق سريعا نحو صفوف مشاة الروم في الميسرة، ومعه جميع المسلمين لم يتخلف منهم أحدا، وما أن اقترب منهم حتى انطلقت السهام نحوهم، فجلس المسلمون على الركب واتقوا سهامهم بالدروع، وأخذ هاشم يصيح ويقول: شدوا عليهم، أنا فداءكم، فإنها غنيمة الدنيا والآخرة. فانطلق مشاة المسلمين حتى وصلوا لصفوف الروم، والتحموا معهم التحاما عنيفا بالسيف، وارتفعت وتيرة القتال. فلما شاهد ميسرة ذلك الوضع، أمر الفرسان في القلب أن يتقدموا سريعا حتى يلتحموا مع منتصف جيش الروم، فانطلقوا جميعا في الحال. ورغم أن الأوضاع على جوانب الجيشين كانت تميل إلى المسلمين، إلا أن تشكيل الروم في المنتصف كان لا يزال قويا ومن الصعب اختراقه. فبمجرد وصول ميسرة على الخيل، حتى كان القتال عنيفا للغاية في تلك الجهة، واستمر الوضع على ذلك، وكل طرف يسدد الضربات المميتة إلى الآخر. وسقط ميسرة من على فرسه بعد أن كان قتل أحد قادة الروم، فالتف حوله جماعة من المشاة وأحاطوا به وأصابوه، وظن ميسرة أنها النهاية، ولكن لم تمر سوى بضعة ثوان حتى سمع الجميع وقع أقدام مشاة المسلمين بقيادة سعيد بن زيد، وهي تقبل بغزارة لنجدة الفرسان، فاستطاعت المشاة أن ترد من كان حول ميسرة، وبدأت صفوف الروم تتراجع ببطء لتصد هذا الاندفاع الشرس من المسلمين. فلما لاحظ صقلار مدى الضغط الذي تتعرض له القوات البيزنطية في كل جهة، حاول أن يلجأ للحيلة، وأمر بعض من صفوف ميسرة الروم أن تتقدم وتلتحم مع ميمنة المسلمين الخالية من أي رقابة، على أمل أن يجبر المسلمين على التراجع لإنقاذهم. فانطلقت الصفوف الأمامية من مشاة الروم سريعا نحو المسلمين، وانقضوا بكل عنف على المشاة في الميمنة. فلما اقتربوا منهم، صاح معاذ بن جبل قائد الميمنة في الرجال وقال لهم: أيها الناس، اعلموا رحمكم الله أن الله قد وعدكم بالنصر وأيدكم بالإيمان، فانصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. فتحمس المسلمون وقاموا بالتصدي بكل شجاعة لهجمات الروم عليهم، وفي خلال دقائق كان المسلمون يبادرون بالهجوم ويجبرون صفوف الروم على التراجع من جديد نحو صفوف جيشهم. واستمر الحال على ذلك، وكان القتال أشد قتال اقتتله المسلمون قط حتى هذه اللحظة. ومع وصول معاذ ورجال المسلمين إلى صفوف جيش الروم، كان فرسان المسلمين في الميمنة والميسرة قد نجحوا في الفتك بفرسان الروم على آخرهم، فقام خالد وقيس بمعاونة المشاة في كل جانب في هجومهم على الروم، وأصبحت الآن مشاة الروم في كل جانب معرضة لهجوم مزدوج من المسلمين. فانتشرت الفوضى وتم ذبح الآلاف من الروم نتيجة لذلك الهجوم الشرس من المسلمين، وشيئا فشيء ازداد تقدم الفرسان والمشاة حتى وصلوا إلى قلب جيش الروم مع قدوم الليل.
فلم يستطع القلب أن يصمد أمام كل تلك الهجمات، وسقط القائد البيزنطي سقلار سريعا، وانتشر الهلع وسط جنود الروم. وبسبب عدم وجود خطة انسحاب محكمة لديهم، لم يجد أحدا منهم مفرا سوى الهروب والتوغل داخل الأوحال التي كانوا هم السبب فيها قبل عدة أيام، فانطلقوا سريعا نحوها للنجاة بحياتهم. ولكن لصعوبة التوغل بها سقط العديد منهم خلال هروبهم، وقام المسلمون باتباعهم واصطيادهم بالرماح، فانتهت معركة فحل بنتيجة كارثية على الروم، وانتصر المسلمون مرة أخرى على الجيوش البيزنطية بالشام. كانت معركة فحل من أشد المعارك التي خاضها المسلمون خلال رحلة فتح الشام، فيقال أن عدد قتلى الروم قد وصل إلى 10,000 جندي، ولم يسلم أحدا ممن هرب من هجوم المسلمين. وإذا نظرنا بتمعن إلى أحداث تلك المعركة، فسنرى أنه من أهم العوامل التي ساهمت في انتصار المسلمين بعد التوفيق من الله سبحانه وتعالى هو تفوق الفارس العربي وخيله على نظرائهم من الروم. فخفة سلاح الفرسان في جيش المسلمين لم تكن تتوفر أبدا لفرسان الفرس والروم، كما ظهر في العديد من المناسبات السابقة. فمع حسن الإدارة كان دائما المسلمون يستطيعون تنفيذ الهجمات والانسحاب في الوقت المناسب. ورغم أن قائد الروم في تلك المعركة قد حاول أن يتغلب على تلك العقبة بتنظيمه الجيد للفرسان وسط حماية الرماحين والرماة، إلا أن سرعة البديهة التي تمتع بها خالد بن الوليد وبصيرته المميزة مكنته من تنفيذ خطة عبقرية لسحب الفرسان واستدراجهم نحو الجوانب حتى يصعب عليهم صد هجمات المسلمين. ونجح في فصل سلاح الفرسان الخاص بالروم عن المشاة، وأفقدهم أفضلية التعاون بينهم. ولعل من أهم أسباب تلك الهزيمة هو تسرع القائد البيزنطي في تنفيذ هجومه، فخطته كلها كانت تعتمد على مفاجأة جيش المسلمين والهجوم عليهم في معسكرهم بمدينة فحل، ولم يكلف نفسه بإرسال كتيبة لاستطلاع أحوالهم، فلم يعلم بتحرك المسلمين من مكانهم قبل ذلك، فكان ذلك سببا رئيسيا في عدم وضع خطة للانسحاب وتوريطه للجيش بأن يقف أمام منطقة الأوحال التي حاول أن يحتمي بها من هجمات المسلمين في السابق. وبدلا من أن تكون تلك المنطقة خط دفاع لهم، أصبحت هي المكان الذي لاقى فيه الجيش البيزنطي حتفه، وانقلب الفخ على أصحابه. بعد ذلك الانتصار أرسل أبو عبيدة خطابا إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه حتى يعلمه بأخبار الانتصار الأخير على الروم. ثم قام أبو عبيدة بمصالحة من كان بالحصون في بيسان وسائر أراضي الأردن على الأمان، واتفق معهم على أداء الجزية، وأعطى الفرصة لمن رفض ذلك أن يلتحق بالروم في أعلى الشام ويخلي بلاد الأردن، وصالح كذلك أهل طبرية وغيرها من البلاد. أما من فتحت أرضه بغير صلح فقد رفض أبو عبيدة أن يستولى المسلمون على أرضهم، ونفذ أوامر أمير المؤمنين بأن يتركهم في سبيل حالهم وعدم التعرض لهم وحمايتهم مقابل دفع الجزية السنوية. وبعد أن استقرت الأوضاع بالمنطقة، أمر أبو عبيدة الجميع بأن يشدوا الرحال نحو مدينة دمشق من جديد. خلونا نكمل المرة الجاية إن شاء الله، بس خلوني أقول لكم إن الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان أنفذهم، فلو عجبك الفيديو ده ياريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. أشوفكم المرة الجاية على خير إن شاء الله.